مرة جبت لي كلب سميته شيكي دودو. ما في تدخل على البيت ولا دردون. ايش بن هدول؟ شالوا أنظمة الأمن عشان ما يدخل هالجردون على البيت. يلا بكل سرعة. 1/1/1/1/1، هذا تاريخ ميلادي. أنا ولدت بالمستقبل. وي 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 وي. ضربة الثور الهائج. اخ، رفزة الكنجر. انا قطة ليش عم بقلد كل هدول؟ خليني اتسلل على البيت بدون ما يحسوا علي هالجرادين المناجيل الصرامي. خليني ادخل من فتحة التهوية، انا اذكى واحد بالكون. كنت واحد صرنا اثنين، انت اغبى واحد بالكون والله. زحيك عن اجري، بدي انزل عشان ادخل على بيتي. انا ذكي. انقلع من البيت ولك جاردون، بدي اشقت معك اذا بترجع بتدخل. يا الله، ايش اساوي لحتى ادخل على هالبيت؟ يلعن شكلهم، ساووه قلعة مثل الكليب، بس لازم ادخل والله. يا الله، ايش هالقلعة؟ اخوي انا اذكى واحد بالكون، اطلب مني ايش ما بدك بلبيك، شبيك لبيك. الجحش وين ايدك؟ انا اسطورة الاذكياء، ايش ما بدك تطلب مني، انا عندي مخ، مو مثلك انت ما عندك مخ. انا ورثت المخ من ابوي، لما مات اخذت مخه وحطيته بمخي فصرت ذكي كتير. عندي هذا المنتج بطريقتين بخليك تصير جوات القلعة. اعطيني اعطيني اياه. روحي، ما كل شي ببلاش، كل شي بمصاري. دفاع دفاع. شقدو واحد جردون كحتي، خد يسلمون بالهنا ان شاء الله. الجردون عم برفع علم الفيران، عم جيكك مجيكرة. هذا الجردون لازم تشقه شق وتعطيني مصاري كمان عشان اعمل لك معدات كمان. هلا هات هي وما عليك، هي بتفيدني وزيادة. راح اروح اشق جاري وقلعته. وانت الزفت بهالسرعة تعلم يسوق. ضربة بني سكسوكي. راسي. عن جد طلعت واحد منغولي. هي جبت لك هي الخشبة اللي بتشبه الجبنة عشان يفكروها جبنة ويدخلوها لجوا، وانت بتتخبى لجواتها عشان تعمل لهم اياها مفاجأة وتطلع لهم من جوا وتشقهم شق. طيب بركي حسوا عليها. روحي انت ما بتثق بقدراتي، مستحيل يحسوا عليها، هي قدراتي. ايش قال؟ هي قدراته؟ ايه ايه خلص بثق بثق بقدراتك. خليني احطه قدام القلعة وادق الباب. يا الله مين عم دق الباب هلا؟ خرب لنا اللعبة. شو قد واحد جردون؟ ايه والله جردون جردون، لازم اروح اشق له تمه. خشب، خليني اكله. عم نم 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 نم. شي فاهر على الاخر. امي هلا هاد المنطاد كثير راح يفيدك، بخليك تطلع على القلعة من فوق وتشقهم شق، ايش ما بدك بتعمل فيهم، بتضربهم بوكس على اسنانه وتخليه اسنانه يمشوا مسيرة. هلا انت لازم تثق فيني وتروح. لحظة بس ما بعرف اسوق منطاد، ساعدني يا جردون. هاد منطاد ذكي لحاله بسوقك، لا تاكل الهم. خلاص لازم انط بالبراشوت. اخ الحمد لله طلعت معلم. عحالك معلم مو علي. اطلق. لا وات الزفت انا شو بساوي هون؟ وات الزفت. اخ يا الله ايش عنده واحد جردون. اخ اجري يا راس الباذنجان، اجري انكسرت، وانت رح تنوب عني وتروح بصراع البوكسات عشان تكسر لهم راسهم. انت اسطورتي. هلا بدي ادربك، لازم تحمي حالك من 3 اشخاص، كل واحد لابس بوكس. تعال هون والله لا شق دمك. مخيلتي صايرة واسعة زيادة عن اللزوم. يلا روح التدريب ولك جردون. حاضر سيدي. هلا اول شغلة لازم تتدرب عليها انك تركب الموتوسيكليت. اول شي لازم تسوق الموتوسيكليت اللي ما بيتحرك عشان تقوي عضلات الفخذ. يا الله ايش دخل عضلات الفخذ بالموبايل يا شيخ؟ يلا خليني اسمع له كلمة. ايه والله لازم اسوق اسرع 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 بكل سرعة لاسوق. انتبه لينكسر فيك الموتوسيكليت ولك جردون، اذا انكسر لا دفع حقه. لا تاكل هم، انا بسوق بكل سرعة، ما بقدر احكي لاني صرت اسرع من الصوت، ساعدوني. اخ راسي شدو منغولي. ما بصير تأسرع أكثر من هيك تاني مرة، فهمت ولك؟ لا شقت أمك إذا بتأسرع. آخ اجري يا الله، احتريت اجري الثانية. هذا تمرين بطن عشان يصير عندك عضلات بطن وتشقهم شق، فهمت علي ولا شو؟ أسرع أسرع، أنت كتير بطيء هيك ها، لازم تكون سريع كتير، أسرع من الهليكوبتر. يا الله بس بدي أفهم إيش دخل البطن بالمبيكسة. يلا خليني أسرع وأسمع له كلمة. بطلت اسمع له كلمة طول عمري. ساعدوني والله الراس البهنجاني معلم. اخ كبيت لي القهوة يا جحش. والله الراس البهنجاني جحش، بسحب كل كلمة قلتها عنه كويسة. يلا هذا تمرين تاني ليعمل لك مساج وبيريحك هاد. اوعى اوعى تشاركه عشان ما اشق لك تمك. خليني اشغله. والله كتير مريح، والله كويس. هذا مريح صح مثل ما بقول لك. خليني اظبط وشي. يا الله بس كتير بطيء. ايش عم بساوي هذا الجاردون؟ هي بتسرع وبتبطئ. خليني اعلقها هون عشان ما يوصل لراس البنجاني ويخرب الآلة. بقدر اسرع وابطأ يدويا. خليني اسويها level max. انجزوني، ساعدوني، كرمال الله ساعدوني. اخ والله لا شق لك تمك يا جردون. تعال هون، تعال هون، والله شق لك تمك شق. اول شي وصلي بعدين اللي تمي شق. يلا السلام عليكم، ساعدوني. اخ اخ راسي. السلام.